وصلنا دابا للشابيتر 2 اللي هما لي لوا فوندامونتال ديال الالكتروستاتيك. غادي نشوفوا لا لوا دو غوس، لي سيميتريك كندير نستعملوهم في هاد اللوا ديال غوس فاش كيفيدوني اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك اول حاجه غادي نهضروا عليها هي لا نوسيون ديال دونك اول حاجه غادي نهضروا على لونغل سوليد. دونك شنو هي لونغل سوليد؟ علاش؟ حيت تنفعني بزاف لونغل سوليد. اوكي. دونك لونغل سوليد كنعرفوا بان لي زونغل او الزوايا اي سون ديفيني مثلا في دو ديمونسيون. دونك كنعرفوا بان الزوايا ديفيني مثلا بغيت نصوب واحد الزاويه خصني جوج ديال المستقيمات، يعني راني خدام في دو ديمونسيون. دونك دو ديمونسيون كنديفيني واحد لونغل الفا. بيان سور هاد لا ديفينيسيون هادي يمكن لي نديفيني في اون اونغل في 3 ديمونسيون. دونك لونغل في 3 ديمونسيون شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي لونغل ديفيني. دابا تخيل معايا بحال الا عندك واحد لا سورس ديال لوميير، مثلا واحد طورش واحد البيل ديال الضوء. دونك كنعرفوا وهنا عندك مثلا واحد المير، واحد الحيط. دونك كنعرفوا بان هاد لا سورس هادي كتكري لك واحد الكون كيتسمى ان كون دو لوميير، يعني بحال عندك واحد الكون دو لوميير هنا ا 3 ديمونسيون كتكون لك واحد البقعه في الحيط هي هادي. اوكي. دونك هادي من هنا يمكن لي نديفيني لونغل سوليد. اوكي. دونك غادي نعطيو واحد لا ديفينيسيون اللي هي ماتيماتيك. شنو هي؟ دونك اون ديفينيسيون غتكون ماتيماتيك. نحيد عليا هادشي. اوكي. دونك لونغل سوليد كما قلت لكم هي غير غادي لونغل العاديه غادي نديفينيها في 3 ديمونسيون. اوكي. قلت لكم مثلا عندك واحد الكون مشهور، ما عنديش انا 3 ديمونسيون. دونك غادي نحاول نرسمو حتى هو. نديفيني بحال هكا. اوكي. دونك نتوما تخيلوا معايا بان عندي هنايا 3 ديمونسيون، يعني هذا ان كون اولا مخروط دوراني. زوين هذا المخروط. دونك مخروط، هذا هو الشكل ديال المخروط. اذا الكاركتيرستيك ديال هذا المخروط ديال الدوراني غادي نحاول نقسمو، يعني نشد واحد البلون ونقسمو على جوج هكا في النص. شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى شي حاجه بحال هكا، بحال لونغل اللي كنعرفو العاديه. دونك لونغل العاديه دونك الا حاولت قسمتو على جوج بشي موس نلقى شي حاجه بحال هكا. هنا فين عندي لا سيرفاس، دونك هنا فين عندي لا سيرفاس ديالي. نبدا من هنا نكملو حتى لهنا. وهنايا عندي واحد لا ديستونس، غادي نديفيني واحد لا ديستونس ار. هنا غادي نديفيني واحد لا ديستونس اللي هي الفا. وهنا فين عندي ديد اس، دونك هذا هو اللي كيلعب ليا الدور ديال ديد اس. دونك هو هذا اللي غادي يكون هنايا. دونك اون ديفيني بار ديفينيسيون لونغل سوليد هي ديد اوميغا est égal ديد اس مقسوم على لا ديستونس ما بين هاد البوان او والظل ديالها على هاد لا سيرفاس اللي هي ار او كاري. اوكي. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لونغل سوليد. بيان سور الوحده ديالو غادي نسميها هي لو ستيراديون. اوكي. دونك الا بغيت نخرج هاد لونغل سوليد في لي كوردوني سفيريك، دونك الا بغيت نخدم لي كوردوني سفيريك باقي عاقلين على ليليمون سيرفاس في الكوردوني سفيريك ولا ما ولا لا؟ دونك شكون اللي يمكن لي يقول لي لي كوردوني سفيريك ليليمون سيرفاس شحال كيساوي؟ اوكي. دونك يمكن لك تجاوب باسكال، قول لي غير كيفاش، يعني يمكن لك تكتبها ميساج. انا بلي حتى واحد ما بقى عاقل عليها. اوكي. دونك نكملو. دونك كلشي نساها، واخا خدمناها بزايد ماشي مشكل. دونك ديد اس كنعرفو في لي كوردوني سفيريك هي ار كاري سينوس تيتا ديد تيتا ديد في. دونك هذه هي ليليمون سيرفاس في لي كوردوني سفيريك. بيان سور في لي كوردوني كارتيزيان دي خصك تكون عارفها مزيان،
حيت كنعرفوا بان ديد اس هو ديد اكس ديد ايكغيك ديد زد. اوكي بيان سور بغيتي تلقى لي كوردوني سيلندريك كتعوض اكس هي ار كوس ايكغيك هي ار سين زد تبقى هي زد ديد زد اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادشي ماشي مهم عندي هادشي. دونك ديد اوميغا الا عوضتي ديد اس بهاد القيمه ديال هادي بيان سور ار كاري غادي تخزن مع الار كاري اللي عندي لتحت وتبقى لي غير سينوس تيتا ديد تيتا ديد في. اوكي دونك غير باش نفهمو نختار هذاك الكون اللي هضرت عليه قبيله هو هذا. نختار هذا هو الاكس ديالي. كاين الاكس هنا عندي الايكغيك هنا مثلا عندي زد. اوكي دونك هذا هو المخروط الدوري. دونك الفا كتعرفوا هي ما بين لاكس تيتا هي ما بين لاكس زد و بي. دونك الا كانت عندي سفير كتكون تيتا محصوره ما بين 0 و بي وفي كتكون محصوره ما بين 0 و 2 بي. اوكي دونك هادشي اللي خصني نكون عارف لي كوردوني سفيريك. بيان سور هنا تيتا بويسك عندي هنايا ما عنديش السفير هذه غير واحد الطريف ديال السفير حيت الاخر راه غير واحد الطريف الكون راه غير واحد الطريف من السفير. اوكي دونك تيتا مناش تفاريا ما بين الزيرو وحد هاد الفا هذا. علاش؟ حيت ديد اس حدو حد هاد الفا هذا. ديد اس كيسالي حد هاد الفا هادي. اوكي دونك تيتا الا بغيت نعرف من كيفاري ما بين زيرو و الفا. في قلنا في هي هاد الدوره هادي فاش كدير دوره على لا سيرفاس ديالك دونك يمكن لي ندير دوره كامله. دونك فيها تفاري ما بين 0 و 2 بي ما كاينش مشكل. اوكي دونك يمكن لي نعوض هنا نحسب اوميغا اللي هو لانتيغرال ديال ديد اوميغا. بيان سور غادي يكون انتيغرال دوبل حيت عندي ديد تيتا و ديد في. دونك هادشي ديال لا ميكانيك دو بوين غادي نعاودوهم حتى هنايا. دونك شنو تبقى لي؟ قلنا تبقى لي ار او كاري. قلنا طارت ار او كاري غتبقى ليا من الزيرو الالفا ديال سينوس تيتا ديد تيتا ومن الزيرو ل 2 بي ديال ديد في. خلاص الانتيغرال ديال ديد في هو 2 بي و الانتيغرال ديال السينوس هما تحسبوها تلقاوها هي واحد ناقص كوسينوس ديال الفا. دونك هذه هي لونغل سوليد ديالي. اوكي دونك بيان سور هاد لونغل سوليد il ne dépend pas de la distance ديال ار. اوكي حيت نسيت ما قلت لكمش هنايا كيما بغات تكون هاد ار هادي ماشي مشكل حيت لونغل سوليد ne dépend pas de ار. علاش؟ حيت الا كملت المشور ديالي يمكن لي نلقى واحد لا سيرفاس عاوتاني هنايا حتى هو عنده نفس لونغل سوليد واحد ديد اس بريم ولكن ماشي نفس لا ديستونس ار حيت هذا غادي تكون ار ديالو كبر من هاد ار هادي. اوكي دونك لونغل سوليد ندو با ديبوندر بهاد ار هادي. اوكي بالمسافه ما بين او لو سومي والمسافه ما بين سونتر مثلا ديال هذيك لا سيرفاس ديد اس. اوكي هادو راه بجوج بيهم عندهم نفس لونغل سوليد. الا زدتي كملتي ماشي مشكل حتى هذا راه عندها نفس لونغل سوليد. اوكي اكسيتيرا اكسيتيرا كاملين ديد اوميغا اوميغا. اوكي دونك شنو يمكن لي ندير هنايا؟ يمكن لي نحط دون فاسون جينيرال. دونك دون فاسون جينيرال ديد اوميغا حيت حتى لوريونطاسيون ديال لا سيرفاس غادي يكون عندها دور. يعني خصني ناخذ بعين الاعتبار لوريونطاسيون ديال لا سيرفاس. دونك غنكتب هي دي دي اس في يو مقسومه على لا ديستونس او كاري. علاش؟ حيت كما قلت لكم مثلا الا خديتي سيرفاس مثلا ديال بحال هكا ماشي بالضروره لا سيرفاس تكون عموديه. نختاروا حنا غير واحد دومي سيركل او لا دومي كون. قلنا من هنا لهنا عندي هي الفا. نقدر ناخذ واحد ديد اس داير بحال هكا مثلا ديد اس بريم. يمكن لي ناخذ واحد ديد اس مثلا واحد السيرفاس كيقطع لونغل مثلا هكا. هذا غادي يكون ديد اس يعني كيدير ليا كاركتيريزي بواحد الفيكتور يو عموديه عليه. دونك حتى هذا الا بغيت نحدد دونك نسمي هنايا بعدا لونغل ما بين يو وهذا العمودي يعني هاد العمود هذا اللي عندي هنايا غتكون هي تيتا. دونك حتى هاد ديد اس حتى هو يمكن لي نحسب لونغل سوليد بارابور ليه. دونك شنو قلنا نديرو؟ غادي ناخذ البرودوي فيكتوريال ديال ديد اس مع الفيكتور اللي واقف عليه ديد اس فوا يو. اوكي دونك تا لوريونطاسيون ديال لا سيرفاس عندها دور. دونك شنو كنعرفوا؟ لا سيرفاس كتساوي ديد اس فوا لا نورمال. دونك هاد يو هي هاد الفيكتور هادي باش نبينها. هاد يو هي هادي هي يو. اوكي دونك لا سيرفاس هنايا
بغيت نعرف دونك كنعرفوا الا بغيت شنو هو الفيكتور سيرفاس هو ديد اس في الفيكتور اللي نورمال عليها دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال الفيكتور سيرفاس دونك هي ديد اس فوا نو فوا يو على لا ديستانس او كاري شنو هي المسافه او البرودوي فيكتور ما بين ان و يو تخيل عندك هنايا ان او هذه هي ان هذه هي ان قلنا وهذه هي يو هي هذه اللي غادي هكا هي هذه دونك شنو هي البرودوي سكالير ما بين ان و يو هي سينوس او الكوسينوس ديال تيتا هذه الكوسينوس ديال الزاويه بيناتهم على لا ديستانس او كاري دونك هذه دون مانيير جينيرال اوكي نزيد يمكن لي نبسط بان ديد اس في كوسينوس تيتا هي ديد اس بريم دونك هاد ديد اس بريم راه هي هاد ديد اس هادي في الكوسينوس ديال تيتا اوكي دونك هذه هي لونغل سوليد